ومع فقرتنا المتنوعة وكتحضر معنا الدكتورة صابرين الشتيوي، طبيبة متخصصة في علاج أمراض السكري وأخصائية في التغذية والحمية الصحية. اليوم غادي نتكلموا على أمراض الكبد وغادي نعرفوا معها شنو هما الأمراض اللي كيصيبوا الكبد، كيفاش نساعدوا الكبد على أنه يقوم بالوظيفة ديالو كما يجب، وفي نفس الوقت كيفاش نخلصوا الجسم ديالنا من السموم. في الحلقة اللي فاتت جات تساؤلات كثيرة حول هذا الموضوع، فشفنا على أنه نديروا حلقة خاصة ونفهموا بزاف ديال النصائح وبزاف ديال المعلومات رفقة الدكتورة صابرين الشتيوي. أهلا بك دكتورة، مرحبا بك صابرين. أهلا بك سناء، وأهلا بالمستمعين الكرام ديال ميد راديو. الله يبارك فيك، شكرا لك بزاف. وحنا كنتكلموا اليوم على أمراض الكبد على العموم. أول حاجة نبغيو نعرفوا أولا شنو هو الكبد وشنو هي الوظيفة ديالو، لأنه بزاف ديال الأشخاص اللي ربما ما كيعرفوش حتى الكبد فين كاين بالتحديد، يعني في الجسم ديالنا فين كاين في التموقع ديالو. الوغ الكبد هو من اكبر اعضاء الجسم حجما. الوغ وزن الكبد عند الذكور هو بين غرام 400 غرام و600، الوغ كو عند الاناث بين غرام و200 وكيلو و1 كيلوغرام 400. ça veut dire هو اخف عند الاناث الرجال عند الرجال. هذاك الوغ هذا الشيء الحكمه الهيه، لان الذكور كيديروا اكثر نسبه من الدهون، اكثر نسبه من التريغليسيريد، من الالتهابات مقارنه بالنساء. الوغ الكبد كيتواجد في الجانب الايمن من اسفل القفص الصدري من الواجهه الاماميه. الوغ براتيكمون ان الشخص لحت يده تحت لا ديرنيير كوت، يعني اخر كوت في الجهه اليمنى، فهو غيلقى منطقه الكبد. الوغ نورمالمون ما كنستطيعوش اللمس ديالو لانه هو جا اون بروفوندور، ولكن الحالات ديال الالتهابات ديال الكبد كتكون مصاحبه بتضخم الكبد اللي هو ليباتوميغالي. الوغ ملي كيكون تضخم الكبد كتكون امكانيه اللمس ديالو. وظائف الكبد، الوغ الكبد هو واحد لورغان اللي مهم جدا. علاش؟ لانه كيدير بزاف الوظائف في نفس الوقت. اولا هو مخزن الماده السكر، ماده الجلوكوز اللي خصنا ولا لازمنا للطاقه. هو مخزن الحديد والفيتامينات والاملاح المعدنيه. هو مصنع البروتينات اللي كتلزمنا باش كنبنيو الجسم ديالنا وكنحافظوا على الحيويه، على النمو وعلى التطور. هو مصنع العصاره الكبديه، هذيك لابيل اللي كتكون في لا فيزيكول بيليار ولا في المراره، اللي كتساعدنا باش كنهضموا الطعام. هو كيقتل الجراثيم، يزيل سميه الاطعمه، سميه الادويه، يعني هو معقم للدم. داكشي علاش بزاف ديال الابحاث الانجليزيه الوغ الكبد سموه بليفر بالانجليزيه. علاش؟ لان ليفر جايه من كلمه ليف اللي معناها هي الحياه. يعني تلمو الكبد اقترنا بجميع الوظائف الحياتيه كو سموه كلمه ليفر لان الاهميه ديالو. ومن خاصيه الكبد ان الكبد كيعمل ما كيعملش لا جورني في النهار، كيخدم بالليل. الوغ الكبد كيخدم بالليل. الكبد كيخدم حتى كنكونوا حنا ناعسين. داكشي علاش النوم هو جد جد مهم للكبد. يعني كتلقاي الناس اللي كيعانيوا من اكثر التهابات الكبد وتليفات الكبد وامراض الكبد هما الناس اللي ما كينعسوش مزيان. علاش؟ باسكو حنا ملي كنعسو باش الكبد كيلقى الراحه ديالو باش كيقدر يخدم. دونك دو شوز باش نخليو هذاك الكبد يخدم، لانه هو كيدير بزاف ديال المهام اللي صعيبه اون ميم طون. دونك باش نخليو يخدم خصنا نعسو مزيان اولا، وثانيا خاص الوجبه العشاء، يعني الوجبه الاخرى ما تكونش ثقيله باش ما نرهقوش. صافي دير خصنا نريحوه سور دو بلان. لو بروميير بلان هو النوم، والدوزيام بلان ان وجبه العشاء ما خصهاش تكون ثقيله. علاش؟ باسكو هو يلا غينظم لينا هاد الجلوكوز وهاد الفيتامينات والاملاح المعدنيه ديال النهار كله. دونك ما خصناش نعطيوه اون بلوس عشاء ثقيل اللي غيتشغل فيه وما غيقدرش ينقي لنا السميه ديال الاطعمه والسميه ديال هذه هي الوظيفه ديالو الاولى. واخا غادي نتكلموا على ربما بعض النصائح كيفاش يعني نساعدوا انه الكبد يعني يقوم بالوظيفه ديالو في الليل. تكلمتي على فين التموقع ديال الكبد وشنو هو الوظيفه ديالو، وكيف ما قلتي اكيد على انه عنده وظيفه مهمه جدا. وظائف مهمه جدا تماما. بالنسبه للانواع ديال الامراض اللي ممكن انه تصيب الكبد او الانواع ديال الالتهابات ديال الكبد. الوغ التهابات الكبد هي بزاف الانواع. اولا اللي متعارف عند الناس اللي هي فيروسيه، فدير التهاب الكبد الوبائي من نوع او ما يسمى بالجارغون ديالنا زعما دياليكتال
بوصفير. الوغ ليباتيت بي اللي ناتجه عن فيروس بي، ليباتيت سي ناتجه عن فيروس سي، وليباتيت دي ما معروفاش بزاف لانها قليله وحالات نادره. يعني كاين او بي وسي ودي الالتهابات الفيروسيه ديال الكبد. وي كاين اوسي التهاب الكبد المناعي الذاتي اوتو ايمون. معناه بان الخلايا ديال الكبد هما ما كيبقاوش يتعرفوا على مكونات الكبد وكيدير واحد المرض ديال المناعه الذاتيه اللي هي بنسبه قليله إلا قارناها بالفيروسات، لان الفيروسات اكثر شيوعا منتشره يعني فعلا هاد كامراض كالتهابات. كاين اوسي التهاب الكبد التسممي، هو اللي ناتج عن تسمم الادويه والمواد الكيماويه الغير الدوائيه اللي كتدخل الجسم. وي افكتيفمون الدواء اللي كتناول الشخص، و ساشون كو الكبد والكلي هما اللي كيصفيو الجسم من دوك السميه ديال الادويه. بعض المرات الشخص ما كيوالموش داك الدواء كيف ما في الحلقه الماضيه جوج الحالات جوج الحالات تواصلوا معنا باسكو داك الدواء ما والمهمش، الوغ دار لهم اون هيباتيت ميديكامونتوز يعني تسمم دوائي. دونك هذه منتشره بزاف لي زيباتيت ميديكامونتوز ولاو زعما منتشرين. كاين اوسي التهاب الكبد الناتج عن اصابه بالبلهارسيا اللي هو امراض طفيليه ولا بارازيت. كاين شي اشخاص اللي مثلا كيسبحوا في دي ريفيير في مناطق اللي فيهم ركود مائي اللي ما خصهمش يسبحوا فيها نورمالمون، دي لاك ولا دي ريفيير اللي فيها داك الركود المائي كيدير تكون واحد الطفيليات اللي هي لا بيلارزيوز البلهارسيا، والبلهارسيا كتاتاكي ديريكتومون الكبد. بالنسبه لهاد الامراض ديال الكبد او الالتهابات الفيروسيه بالانواع ديالو، فين هو من بين الامراض او من بين الالتهابات اللي هو مرض اللي هو معدي؟ الوغ الالتهاب الكبد الفيروسي بي و سي و دي الوغ هما اللي معديين. اوتو ايمون لا، لان الشخص المناعه ديالته كياتاك. الدوائي ولا التسممي ولا المواد الكيميائيه لا، باسكو كل المناعه ديال الشخص ولا السيستم دو ديفونس هو اللي كيعبر على هذا المشكل. مي الفيروسي هو اللي كيكون معدي. داكشي علاش غنفسروا بالتفصيل اولا كيفاش كيجيو هاد الفيروسات باش الناس يردوا لهم البال. هما هاد الامراض عندهم اسباب اللي هي واضحه، ماشي بحال بعض الناس كيكون اما مرض صامت ولا اسباب ما واضحاش، كتكون يعني غير عامه حتى الاطباء ما تعرفوش مثلا. الوغ بالنسبه للهيباتيت ا فهي زعما الى يومنا هذا ما كيعرفوش اكزاكتومون منين كيجي، حيت هي بصفر بسيط يعني مرض بسيط، مي غالبا كنقولوا بان كينتقل من خلال الماء، من خلال الطعام الملوث. ولكن لي سيمبتوم ديالو الاعراض ديالو ما كيكونوش قباح بزاف، والفتره ديال الحضانه ديالو 31 يوم يعني شهر، يعني الشخص يقدر يشفى في شهر واحد. داكشي علاش دابا بالحضور ديالك دكتوره الا سمحتي وحنا تكلمنا على الامراض ديال الكبد والالتهابات، كيفاش الشخص يعرف انه راه مصاب مثلا بمرض ديال الكبد او الالتهاب الفيروسي بالانواع ديالو؟ داكو الوغ الاعراض والعلامات المتعلقه بهذه الالتهابات الكبد الوبائي كتظهر على الشكل إحساس بالإرهاق والتعب، فقدان الشهية، فقدان الوزن اللا إرادي، تغير لون البول للون الغامق، ألم في البطن، انتفاخ في البطن، لا جونيس أو اليرقان ولا ليكتير، يعني الشخص كيولي صفر، يعني لا كولور ديالو كتبدل كيولي تري جوناتر، كيلاحظها من الوجه ديالو، من لا بوم دي مان، وكيلاحظها من الجزء الابيض ديال العين، ما كيبقاش ابيض كيولي صفر. هادو اعراض ديال الالتهاب الفيروسي ولا هادو اعراض ديال الالتهابات كلهم مشتركه بالالتهابات كلهم، مع اختلاف لو دوغري، مع اختلاف الدرجه. داكوغ كيكون انتفاخ البطن، كيكون الم، كيكون قيء، كيكون غثيان، دي نوزي، دي فوميسمون، كتكون حكه في الجلد، واحد الحكه اللي ما عندها حتى علاقه بالحساسيه. كيقول لك انا كنحك ملي كنسخن كنحك. هذاك كلمه ملي كنسخن كنحك اوتوماتيكمون حنا كنربطوها بعلاقه ديال الكبد. كتكون بعض المرات ارتفاع درجه الحراره، بعض المرات كيطرا في حالات خاصه زياده حجم الثدي عند الذكور، كيحس بديك المنطقه الصدريه بدات كتنفخ ليه، كيكون اسهال مع تغير لون البراز، كيولي لون بخسك رمادي. وفي بعض انواع التهاب الكبد بي و سي كيكون تراكم السوائل في البطن، يعني كتنفخ الكرش ديال المريض، وملي كنقلبوها كنلقاو عنده سكونابال اون اسيت، يعني كاين ليكيد، يعني كاين سائل، يعني حيت ملي كطرا ديك الانفلاماسيون التهاب خطير في الفيروس سي ولا الفيروس بي ديال الكبد، الجسم كيحمي راسو. شنو هي الاليه الحمايه؟ انه كيفرز سوائل بكثره.
وبالنسبه يعني التشخيص ديال هاد الامراض، يعني واش كيف ما قلتي كاين بعض الاعراض اللي كتبين عنه ان مثلا هاد الاشخاص اللي ربما الناس اللي كيسمعونا اليوم حسوا ببعض الاعراض، ممكن انهم يديروا استشاره طبيه ما يتهاونوش، غير هو ملي بالحضور عند استشاره طبيه كتكون الامور مختلفه، لانكم تقدروا تحدوا شنو هو النوع مثلا ديال التهاب الكبد او مرض الكبد. من حيث يعني التشخيص واش كتطلبوا تحاليل، كيكونوا فحوصات، كيكون راديو الوغ قبل ما نتحدثوا على التشخيص نرجعوا للاسباب ديال العدوى. علاش؟ لان من ديك الاسباب ديال العدوى غنقدروا نستخرجوا شنو هما طرق التشخيص، لان كتختلف من التهاب عن اخر. الوغ كيف ما قلنا قبيله ليباتيت ا كتجي من الماء الملوث، من الطعام الملوث، ولا من الزيوت ديال القلي اللي كتكون ما كتجددش، يعني كتكون فيها واحد استعملات يعني اكثر من المده ديالها، يعني بزاف المرات. الوغ التهاب الكبد الوبائي بي هو كيتسمى بالتهاب مصلي، يعني عنده علاقه بالدم، عنده علاقه بالحقن الملوثه. الوغ هو كيجي سورتو من المعاشره الجنسيه مع شخص مصاب بالفيروس، كيجي من نقل الدم الملوث، من استعمال حقن ملوثه ولا ادوات ملوثه. الوغ التهاب الكبد الوبائي سي كذلك هو من اخطر الامراض ولا اخطر انواع الالتهابات ديال الكبد، لانه هو كيتطور فيغ التشمع الكبدي، لا سيروز دو فوا، ولا فيغ الكارسينوم، يعني فيغ السرطانات، يعني لان الالتهاب الكبد الوبائي سي هو من اخطرهم. الوغ حتى هو كيجي من العلاقات الجنسيه، حتى هو كيجي من الدم الملوث ومن الحقن الملوثه. هادو بما يخص طرق ديال العدوى، يعني طرق العدوى. بالنسبه تكلمتي دابا تشمع الكبد، وكنسمعوا بعد نوبات كنسمعوا تشحم الكبد. يعني هناك اختلاف كبير. تشحم الكبد هو تليف الكبد، هو نوع من التهاب الكبد اللي عنده علاقه بالاكيوميلاسيون ديال لي تريغليسيريد، يعني تراكم الدهنيات اللي كنسميوها حنا طبيا لا ستياتوزيباتيك. شنو هي لا ستياتوزيباتيك؟ ان الشخص ما كيتبعش واحد الحميه غذائيه اللي هي متوازنه، دونك كياكل بزاف ديال لي تريغليسيريد. الوغ لي تريغليسيريد هما مواد سميتهم بالعربيه الدهون الثلاثيه. علاش الدهون الثلاثيه؟ لان فيهم جوج ديال المكونات الدهنيين وثالث مكون فهو سكري. يعني الناس خصهم يفرقوا بين لي تريغليسيريد وبالكوليسترول. الكوليسترول هو ماده دهنيه 100%، ولكن لي تريغليسيريد هما ستا ميلونج، هو خليط بين لي دم والسكر. صافي دير كو الشخص كياكل 100 دم وحلو. هذوك لي تريغليسيريد كيجيو كيغلفوا لنا الكبد وكيديروا لنا واحد التشحم كبدي، كيديروا لنا تليف كبدي، كيديروا لنا ستياتوزيباتيك، ما عنده حتى علاقه بالتشمع الكبدي. التشمع الكبدي هو مرض، يعني هو مرض اللي من مخلفات الالتهابات الفيروسيه. كيترات كون ابل التشمع الكبدي، صافي دير كو الكبده ما كتبقاش خدامه، صافي الاغت. والكبده ملي ما كتبقاش خدامه يعني سي اون كومبليكاسيون اللي ما عندهاش دواء. حنا غادي نتكلموا على المضاعفات ونرجعوا بالنسبه للتشخيص. الوغ التشخيص كيعتمد على تحاليل، على فحص الانزيمات ديال الكبد. تحاليل ديال الدم ولا ديال البول ولا؟ الوغ تحاليل ديال الدم اولا، فحص انزيمات الكبد، فحص واحد الامراض المناعه ديال الذاتيه باش نعرفوا واش هناك التهاب مناعي. شنو هما هاد الانزيمات الكبد اللي كنقلبوا عليهم اون جينيرال؟ هما لي ترانزاميناز، هما لي غاما جي تي، فوسفاتاز الكالين، هي لا بيليروبين. البيليروبين هي الماده اللي كتعطي داك اللون الاصفر. كيعتمد اوسي على الاونيكوغرافي ديال البطن باش كنشوفوا الدرجه ديال لاتانت ديال الكبد، الاصابه ديال الكبد، وباش كنشوفوا واش هناك سوائل تكونت على اثر هذا الالتهاب بحال لاسيت. باش الا لقينا داك السائل كنضطروا باش كنديروا له ان دريناج، يعني باش كنخويوه باش المريض كيرتاح، لانه ما يقدرش يعيش بداك البطن اللي هو منتفخ. اوسي كنديروا سكون ابل البي سي ار، يعني واحد تحليله ديال الحمض النووي. وفي بعض الاحيان كنحتاجوا لا بيوبسي، كنحتاجوا ناخذوا وخزه من الكبد ونحلوها باش نشوفوا الدرجه ديال التشمع الكبدي. هذه في الحالات القصوى متطوره فوالا. يعني اين واحد فيهم اللي كيحتاج البيوبسي مثلا؟ واش يعني هذا الالتهاب فيروسي ا بي سي ولا لا؟ الوغ هو من ما كيحتاج لا البيوبسي ولا التحاليل لا والو، يعني بصفير عادي. الا طول كنقدروا نحتاجوا نديروا تحليله باش نشوفوا لي ترانزاميناز. ما هو عاده يعني ليباتيت ا كيمشي في واحد 1 موا 2 موا العلاج ديالو. يعني العلاج ديالو هو مخفضات الحراره، يعني ما عندوش علاج بارتيكولي، ولكن مخفضات الحراره اللي ما فيهاش ماده الباراسيتامول.
كيف ما غندويو على لي زيباتيت ميديكامونتوز غنعطي واحد اللائحه من الادويه اللي تقدر دير تسمم كبد دوائي من بينها ماده الباراسيتامول. واخ بالنسبه للمضاعفات يعني فين هو اللي كيشكل خطوره يعني واللي يعني الا بغينا نصنفوهم؟ الوغ كيف ما قلت التهاب الكبد لا يوجد مضاعفات غالبا يعني لو باسيون كيبرى بدون اي سيكل داكوغ. الوغ بالنسبه للالتهاب الكبد الوبائي الوغ كيقدر الشخص يبرى بدون مضاعفات وكم يقدر يصاب باورام ولا يصاب بتليف لان كاين جوج الحالات لان الى تريتاه دواه ولا تم التشخيص مبكرا فيقدر الشخص يداويه مع العلم بان هذا الفيروس بي ولا سي كاين جوج الحالات. كاين الحاله اللي كيكون فيها يعني دورمون ماشي اكتيف يعني ماشي صامت فوالا وكاين الحاله اللي كيكون فيها اكتيف يعني من مصلحه الشخص بانه يخليه دائما صامت يعني يحاول يتبع حميه غذائيه اللي تخلي داك الفيروس صامت ولا داك الفيروس ما بقاش صامت ناخذوا له الدواء باش كمسا نحاولوا ما نوصلوش لمرحله التشمع ولا مرحله لا كارسينوجين. واخا الا سمحتي لانه كاين مكالمات كثيره ولكن قبل لانه كاين لائحات ديال شنو هما الحويجات الغذائيه اللي ممكن انه الشخص يستافد منهم لتنقيه الكبد والتخلص من السموم. نمشيو للعلاج باش يبقى لنا الوقت. بالنسبه للعلاج كيفاش تيكون؟ العلاج بالنسبه للهيباتيت كيف ما قلت هو الراحه هو منع الكحول منع الأطعمة الدهنية إعطاء راحة الكبد سا فدير النوم يكون كافي وأخذ مخفضات الحرارة. بالنسبة للفيروس بي ولا سي الوغ كاين علاج على شكل أدوية كانت شحال هادي لانترفيرون كان لا ريبافيرين دابا خرج واحد الماده الثلاثيه اللي هي لا تريثيرابي ديال ليباتيت اللي متوفر عندنا الان الحمد لله في يعني الحمد لله من ناحيه العلاج صبحت الامور ماشي بحال قبل. وي افكتيمون دابا زعما الناس شحال هذه كانوا كيجيبوا الابر الانترفيرون باش يدقوها يتو في المغرب دابا كلشي متوفر سواء الانترفيرون هو ماشي ماده ماشي نون كوميرسيال. الوغ الانترفيرون هو المكون ديال الدواء. الوغ دابا كاينه اون تريثيرابي اللي فيها محدثات الادويه اللي متوفره دابا اللي وزاره الصحه وفرتها اللي كتحمي من الوصول الى درجات متطوره من المرض واللي كتميتريزي هاد المالادي. بالنسبه هادو بالنسبه للالتهاب الكبد الوبائي يعني الفيروسي. بالنسبه للدوائي فكاين واحد اللائحه ديال الادويه ديال المكونات ديال الادويه اللي كدير هاد ليباتيت ميديكامونتوز. الوغ من بينهم مسكنات الالم ماده الباراسيتامول الوغ ماده الميثيل دوبا هاد الماده كتستعمل بعض المرات في دواء ديال ارتفاع الضغط. كاين واحد ماده الديباكين اللي كتستعمل في حالات ديال ليبيليبسي ولا امراض نفسيه. كاين لي زونتي انفلاماتوار بعض لي زونتي انفلاماتوار. وكاين واحد الادويه لعلاج البطور لعلاج لاكني اللي ملي كنعطيهم للشخص كنضطروا نديروا له تحاليل دوريه يعني كل 3 شهور على الكبد باش نشوفوا ليس هناك تاثير. شنو هو العلاج؟ هو عند ارتفاع تحاليل ديال الكبد خصنا نوقفوا هذا الدواء يعني خصنا فريمون نوقفوا هذا الدواء ونلتزموا باننا عمرنا ما نبقاو ناخذوه من بعد لان هذا الدواء هو اللي كيسبب هذه الحاله ديال التسمم بحال اللي شفنا يعني في الحالات السابقه يعني مع المستمعين. وي تمام. ديك الساعه يعني كيكونوا بدائل. هو دائما ما كيكونش دواء بدائل طبعا ادويه كثيره اللي كل واحد على حسب الحاله ديالو كاين ما كيوافقوش ما كيوافقش الجسم ديالو. ولكن الا رجعنا عند الطبيب مثلا بهذه الاعراض مثلا الوغ جوستومون كيف قلتي سنه الا رجعنا عند الطبيب الوغ المشكل ديال ليباتيت ميديكامونتوز ما كطراش عند الاشخاص غالبا اللي كيمشيو عند الطبيب. علاش؟ باسكو الا مشى عند الطبيب وخرج له هاد الدواء يرجع عنده 48 ساعه من بعد يقول له درت يعني حسيت بواحد الحكه ولا حسيت باي حاجه. الطبيب اول حاجه عنده ريفلكس انا غيزول له الدواء لان حنا كنكونوا واعيين بان كاينه اون هيباتيت ميديكامونتوز. هذا المشكل كيطرا ملي كتكون لوطو ميديكاسيون يعني ملي الشخص كيمشي للصيدليه وكيشري داك الدواء لان الشخص اللي غيبيعوا له في الصيدليه هو ما قادرش باش يقول له يعني واش غيدير له هيباتيت ميديكامونتوز ولا لا. دونك المشكل كيطرا ملي كتكون اون اوتو ميديكاسيون من الشخص كيداوي راسو براسو ولا كيمشي كيشري بدون وصفه طبيه. هذا هو اسباب علاش ليباتيت ميديكامونتوز كتكون منتشره.
اولا مثلا كياخذ هذاك الدواء وكيحس بهاد الاعراض وبعدين كيتهاون وما كيعاودش يدير كونترول مثلا او يستشر مع الطبيب ديالو. فوالا افكتيفمون. واخا اكيد على انه هادو معلومات مهمه جدا، ونتمنى على انه كل اوفيائنا يكونوا كيسمعونا ويستافدوا من الحلقه ديال اليوم، وحنا كنتكلموا على امراض والتهابات الكبد. مازال التواصل اللي كيجمعنا بكم مستمعينا دائما من خلال برنامج لامولاتي، وغادي نمشيو مباشره لاستقبال مكالماتكم الهاتفيه، ومعنا اول مكالمه شاديه من فاس. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. شاديه لاله سناء كي دايره؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. مرحبا شاديه. مرحبا. انا سعيده الميد راديو. الله يبارك فيك. بزاف على المجهودات ديالكم. العفو بارك الله فيك. دكتوره مرحبا. بخير حتى هي. مرحبا دكتوره بغيت نتشاور معك الله يخليك. انا عيانه شويه ومشيت للطبيب. وي عندي انتفاخ في البطن ديالي. وي وكنتقرع بزاف وما تطلعليش. وي ما قدرت لا نعس لا والو، حتى التنفس ولا عندي صعيب. مشيت للطبيب دار لي ايكوغرافي قال لي كلشي مزيان، حتى حاجه ما باينه عندك، يمكن كلتي شي حاجه ما جاتش معاك. وي ودار لي تحاليل ديال الكبده 3. قال لي مزيان ما فيهم حتى شي حاجه، وعطاني 2 ديال الدويات دي زونتيبيوتيك. وي وعطاني واحد يمكن الاعصاب المصارم، ما قدرتش نقول سميتو، ولكن هو كينات خضر. لا عرفتهم، لا بواط بيضاء فيها واحد الخطيط بالزرق. ما وقيله بالله. لا عرفتهم. المهم كاينات صغيورين. وي خضر. واحد لونتيبيوتيك ما خديتوش مجهد، في بحال داكشي ديال الحلاقم وهذا. الدكتور ما قدرتش عليه، ما غاديش ناخذ. قال لي معليش وديري الاخر، وهذاك اللي قلت لك عليه ديال الكاينات الخضرين. وي ولكن مازال تنحس بانتفاخ وداك التقراع وداك الديروجمون مع. الوغ هذاك عارفه شويه ديال الخوف وشويه ديال لا شوف الوغ ما تخافش باسكو ليكوغرافي نورمال ياك. والتحاليل ديال الكبد نورمال. الحمد لله. ولكن واش عطاك تحليله ديال الدوده الحلزونيه ديال الهيليكوباكتر بيلوري؟ لا كدار هذه بالدم ولا؟ وي كاينه ديال الدم وكاينه ديال الخروج. لا عطاني غير تحاليل 3 ديال الكبده. وي وديال لانيمي، حيت انا كان ديجا عندي فقر الدم، وعندي لا فيتامين دي هابطه فيها. وي راني كناخذ دواء تقريبا موا باش درت التحاليل ديالهم هذا. راني مازال تناخذ التريتمون ديالهم، ولكن هاد الشيء اللي قلتي لي دابا ما كنظنش. حيت الوغ نتمنى تكوني تصنتي الحلقه ديالنا ديال الدوده الحلزونيه، هذه 1 2 الاسابيع. دوماج ما سمعتهاش. الوغ لان الاعراض ديالها وي ليليكوباكتر بيلوري كدير التقرع اللي كيجي لنا لوغو اللي كيجي بلا ماكله، صافي كنتي كتقرع بلا ماكله. لا كتوحل لك ما كتبغيش تخرج، ما كنرتاح. فوالا. وكدير انتفاخ ديال البطن. وكدير انتفاخ ديال البطن، والدواء ديالها هو واحد المجموعه ديال لي زانتيبيوتيك. وهذاك الدواء اللي دوك الكينات الخضر اللي كتاخذ، شحال من نهار انت دابا كتاخذهم؟ غير البارح واليوم. الوغ هذاك الدواء كيعطي نتائج مزيانين، لان كيريح القولون داكوغ، وكيعطي واحد الراحه ديال الجهاز الهضمي. ولكن خصك تكمليه، يعني القليل فيه هو واحد 10 ديال الايام 10 جوغ نكملو كامل. وي وتحاول الانتيبيوتيك اللي عندي حتى هو نكملو. وي تكمليه، وتحاول تقول للطبيب يعطيك واحد يعني الدواء ديال المضاد للانتفاخ. كاين الادويه اللي كتزول الانتفاخات. انا ما نقدرش نقول لك لو لا، انت غترجع عند الميدسان بور كونترول، غترجع عنده. ما قال لي والو، ما قال لي لا ما ارتحيتيش اجي نديرو التيو ديال المعده والمصران. لا واش فكره مزيانه ولا لا؟ ما كنجيوش وكنديروا لا فيبروسكوبي من الاول، حتى كنداويو مره وزوج، وكنديروا التحاليل كلهم من بينهم التحليلات ديال الليكوباكتر بيلوري ديال الدم وديال الخروج ياك. باش الا ما بريناش باش كنديروا لا فيبروسكوبي، يعني ماشي كنجيو من الوهله الاولى وكنديروا لا فيبروسكوبي. يعني كحل زعما راه هذا الدواء اللي كاين شنو غديري تيو؟ لما ارتحيتيش ديري واحد 10 جوغ هكا، لما ارتحيتيش اجي نديرو التيو. خوفني صراحه. لا شريفه ما تخافش وسي تري اكسيسيف. يعني انا بالنسبه لي نعطيو الدواء ونديروا واحد 10 ايام ونديروا لا فيبروسكوبي لا مباشره لا نو، ما كندوزوش لها ديريكتومون كمرحله. حتى كتبعي الادويه مره وزوج وثلاثه، وحتى كنديروا التحاليل كلهم، لان دابا عطاك هو عارف ديال الكبد وديال فقر الدم والفيتامين دي، هادو ما كافيينش. صافي داكور. ندير هذيك التحليله اللي قلتي. وي وشوف ورجع عنده كونترول، قول له رجع عنده، قول له مازال عندي انتفاخات باش يعطيك الدواء ديال الانتفاخ. شكرا لك. داكور، الله يجيب الشفاء. الشفاء شاديه، تبارك الله عليك. اللي ناكل واللي نبعد منها انا غنقول. الله يجازيك بخير. مرحبا لاله. مرحبا شاديه، تحياتنا ليك، شكرا لك بزاف على تواصلك معنا من فاس. نواصلوا باقي المكالمات دكتوره. معنا وهبه من الدار البيضاء.
الو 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 السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وهبه. كنشكركم على هذا البرنامج بزاف انت ودكتوره. الله يبارك فيك. شكرا. الله يخليك. بغيت نسولك واحد جوج اسئله الله يخليك. وي تفضل بيان. دابا الانسان اللي كان مصاب بهذا المرض الله يساباتيت سي وعايش مع الناس اللي ماشي مصابين، كيفاش كتتم العدوى ما بيناتهم؟ واخا. السؤال الثاني، انا محيده المراره من 2012، بغيت نعرف اشنو هما الحوايج اللي خصني نحيدهم دونك ما ناكلهمش باش يعني ما وقعش شي مشكل ولا هذا. داكا صافي هذا الشيء اللي بغيت نسولك يا دكتوره. واخا مرحبا لك. مشكله وهبه، وإلا سمحتي ان شاء الله غادي تعطيك غير بعض النصائح قليله على المراره، وان شاء الله غادي نديروا حلقه خاصه وديك الساعه تسجلي كاع داكشي اللي خصك تاكلي والحوايج اللي ممنوعين. الوغ اولا انا كنحييها على السؤال ديالها، لان سؤال فريمون مهم ديال الشخص المصاب بليباتيت سي، كيفاش ما يعاديش الاشخاص الاخرين، باسكو افيكتيفمون الناس بزاف ما عندهمش وعي بهذه القضيه. الوغ ليباتيت سي ولا بي هي كتعادي، وبيان سور واحد الاحتياطات معينه في الدار. صافي دير كل واحد خص الكاس ديالو، خص السكين ديالو، لا فورشيت ديالو، المعلقه ديالو، لاسيت، يعني حاجه اي حاجه كياكل فيها خصها تكون خاصه به، تكون خاصه به وي، ويكون كينظفهم بمواد معقمه يعني كلور. داكور. الوغ عند استعمال الحمام اوسي خصو ابخي كل حمام، الا كان حمام مشترك بين افراد الاسره داك الحمام حتى هو يطهر ماده جافيل ولا ماده الكلور. حتى الادوات ديال النظافه الشخصيه افكتيفمون الادوات ديال النظافه الشخصيه، يعني المشطه ديالو، الكيس الحمام ديالو، الصابونه ديالو. وي الوغ كنفضلوا عموما انا كنفضل استعمال لو سافون ليكيد، لان هذيك الصابونه اللي كتبقى من ايد لايد وكتعجن من ايد لايد فهي بوحدها فهي سي ان لي دو ميكروب. يعني باغ كونطخ لو سافون ليكيد اللي كنبركوا عليه ما كان سائل، اللي كيكون سائل ماشي صابونه اللي هي قاصحه. الوغ والشخص اللي مصاب بالتهاب الكبد سي كنصحوه بعدم شرب الكحوليات على قبل صحته. كنصحوه بعدم استخدام شفرات حلقة الآخرين، يعني كل واحد وشفرات الحلقة ديالو. الوغ إلا مشى عند الحلاق يطلب منه يستخدم شفرات جديدة. الوغ إلا مشى عند دونتيست خصو يقول له بأن فيه ليباتيت سي باش يستعملوا مواد جوتابل، ولا باش يستغليزي ليه المواد ديالو باش الناس اللي غيدوزوا من بعد منه ما تراش عدوى. لان في اغلبيه الاحيان كيف ما قلت البي ولا السي كطرا عبر علاقه جنسيه، ولكن اوسي كطرا عبر الدم الملوث. يعني كاين اللي جاتو ليباتيت سي ولا ليباتيت بي لان استعمل ادوات اللي كانت ملوثه بشخص اخر اللي كانت فيه ليباتيت سي وبي. داكوغ دونك سكي في كو شفرات الحلاقه تكون بوحدها. الوغ الحقن ما كنستعملوش الحقن اللي دابا ولاو سور لو مارشي حقن جوتابل، يعني كل واحد والانجيكسيون ديالو، كل واحد والحقنه ديالو. الاحتياطات اللي ممكن الشخص ياخذ. فوالا يعني الا مشى باش يدق شي ابره ولا شي حاجه خصو يشوف هذيك الابره لو باكي ديالها كيتحل، خصو يشوف بان الابره جديده ومن بعد ترمى. الوغ بالنسبه لي هادو جميع وبيان سور الامتناع اون جينيرال، الامتناع عن العلاقات الجنسيه اللي غير بروتيجي اون جينيرال باش ما تجيش ليباتيت سي وليباتيت بي. واخا. وبالنسبه للمراره ان شاء الله حنا غادي الوغ بالنسبه للشخص اللي كيكون مزول المراره فهو ما عندوش هذيك الصفايه، هذاك لو فيلتر ديال المواد الدهنيه. دونك المواد الدهنيه منين كتبقى كتراكم في الكبد وكتراكم في الامعاء. الوغ حنا كننصحوهم باش كيتفاداو المواد الدهنيه، المقليات، اي حاجه فيها لو غرا، اي حاجه اللي فيها الزبده ولا الزيوت بكثره. وانا غنعطي واحد اللائحه اللي اميم طون مفيده للفيزيكول بليير واميم طون مفيده للكبد. واخا ان شاء الله. معنا فاطمه من حد سوالم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. عواشر مبروك اختي. الله يبارك فينا ويعطيك. مرحبا. كي دايره؟ لاباس عليكم؟ بارك الله فيك لا فاطمه. لاباس؟ مرحبا لاله. الله يبارك فيك اختي. بغيت نسولك الله يخليك، واحد الوليد عندي كان مريض بالليباتيت وي، ومن بعد تشافى. وي، ولكن الوقيته اللي عطاه الطبيب الدواء وي كان بقى هو ولكن كانت واحد السيده قالوا لنا راه كتكوي. وي نقول لك هادشي شفتو بعينيا ماشي زعما كتمشي عندها قبل الفطور ياك، ومن بعد كتكوي لك في 3 في هاد الليل بواحد سميتها بحال الابره رقيقه كدير حتى كتسخن. بغيت نعرف غير العلاقه ما بين العافيه والكبد، عندها داكشي بالحساب صباح ومن بعد تقول لك فطري بزيت العود والعصيده ديال الشعير. داكو
الدكتوره ملي جينا مع الطبيب ديك الايامات ما قدرش يوقف. وي الوقيته اللي مشينا عند هذيك السيده المهم كوا وفطر، والله العظيم الا وقف هذيك الساعه هادشي واقع ليا لولدي انا ماشي شي حد اخر. ما عرفتش شنو هو العلاقه من ذاك النهار، بغيت غير نعرف شنو هو الشريفه. انا غنجاوبك بجوج طرق واخا. غنجاوبك اول بطريقه ديال انا كدكتور كطبيبه ياك. نعم. بان ليست هناك علاقه بين الكي وبين الكبد ياك. نعم. ولكن غنجاوبك اوسي كمغربيه داكوغ. نعم. اللي ما عندها حتى علاقه بطبيبه. نعم. غنجاوبك كمغربيه وغنجاوبك كمسلمه ياك. الوغ كاين شي حويجات اللي حنا ما كنقدروش نفسروهم في الطب ياك. نعم. الوغ الرسول عليه الصلاه والسلام قال لك في واحد الحديث بأن هناك شفاء ولا دواء على يد شربة عسل أو شرطة محجم وكية نار. Alors vu que الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك هاد ثلاثة الحويجات ça veut dire que effectivement هما كاينين. دونك كاين واحد التفسير ولكن طبيا باقي ما وجدولوش يعني العلاقة. يعني كاين ما ينفسروا لك زعما طبيا سيانتيفيكمون علميا هذيك الكويه ديال النار زعما شنو لي في ديالها ما نقدرش نفسروا لك باسكو في الطب ما كاينش الكي. مي غنقول لك حاجه اخرى اوسي سي كو الفيروس سواء كويتي لولدك ولا ما كويتيوش كان غيبرا منه. الوغ انت مشيتي عند الطبيب وقلتي لي بقاو فيه الاعراض تقدري تكوني مشيتي بكري وديك الساعه الفيروس مازال كان في اون بلان اكتيفيتي لان احنا قلنا حضانه الفيروس في جسم الانسان ليباتيت هي 30 يوم بين 30 حتى 60 يوم. مي اون فان كونت الشخص كيبرا من ليباتيت سواء كويتي له سواء خد الدواء سواء ما خداش الدواء. حنا كنعطيو الدواء ديال خافض الحراره ولا الفيتامينات باش ما تبقاش داك العياء ما يبقاش ديك لافاتيك. مي هو الوليد يعني سواء كويتي ولا ما كويتيش عطيتي الدواء ولا لا ليباتيت بالذات فهي عندها واحد المده اللي كتكون فيروس في الجسم وكتزول وكتمشي بحالها. وحتى الجانب النفسي يعني واخا يكون حنا واخا هكاك كنخافوا من الطبيب الا بغينا نقولوا كان باش نمشيو عنده استشاره طبيه وكنخافوا على المضاعفات وعلى بزاف ديال الحويجات. فاش كيقولنا مثلا كيف ما يعني هذا الوليد راه حاجه سهله مثلا اللي ما غتقصح فيها اللي ما غتشرب فيها لا دواء لا والو حتى الجانب النفسي حتى هو كيعاون. ولكن كيتقصحوا باسكو الكي راه كوميم راه صافي يعني الوليد كيتحرق صافي. الوقيته اللي ملي كتمشي عند الطبيب كتكون مثلا عيان اون فوا كتشوف الطبيب يعني واخا باقي ما دار لك حتى شي حاجه ما خديتيش كتبرش اوكي سي فري كتكون مرتاح كترتاح افكتيفمون. كاين سكون ابل اوسي لي في بلاسيبو. الوغ شنو هو لي في بلاسيبو؟ بعض المرات كتشوف يعني واخا نعطوك دواء بسيط ماشي هو الدواء المعين ياك اللي خصك للمرض على فات انك خديتي ديك الكينه اوتوماتيكمون عند بالك راك غتبدا تبرا فوالا. معنا حسنه من مراكش. الو حسنه. الو مرحبا حسنه. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام ورحمه الله. والله يجي شرف لي نهضر معك حبيبتي. بارك الله فيك. صوت المباركه. الله يبارك فيك علينا وعليكم الصحه والسلامه ان شاء الله. شكرا على كل شيء اللي كديروا معنا. هذا واجب هذا واجب لاله. مرحبا لاله. عارفك عندي انتفاخ في الكرش ديالي بزاف ما خليت ما درت والو ما بغاش يحيد بيا وكثر الا شربت بحال كليت الليمون كليت شي حاجه ما باقيش كنقدر نتنفس. لا الا كليتي الليمون باسكو الليمون فيه واحد نسبه الغازات مرتفعه. الا كليت الليمون بزاف وبحال هكا نهار نديرو السكسو ولا اللبان ولا شي حاجه هكاك ديما هكاك. ودروك هذا الشيء بقى معايا ما بقاش كيحيد مني صافي. الوغ السكسو كديرو بسميده؟ لا كنديرو بسكسو داك الحبيبات اللي مفتول مي لا سميده ماشي قمح ماشي يعني حاجه سميتو سميده. ياك ودروك هذا الشيء بقى معايا ديما الا كليتي خبيز هكا مع زويته وكل شيء انتفاخ. الا شربت غير الماء هكا بزاف كنتنفخ ما عرفتش حتى وليت كنسير وكلشي كتكون قاصحه بزاف هكا كنقيسها كنلقى قاصحه وكنخرج على برا زعما ماشي عادي. داك كنظن حسنا كرش يعني واش عندك الامساك القبط ولا ملي كتقيسي الكرش ديالك؟ لا قالت لك قاصحه كتخرج على برا. لا كنخرج على برا شكون هي ملي كتقيسها لي دور يعني كنقيسها كنلقى منفوخه واللي كيشوفني كيقول لي واش حامله. داك هو كنقول انتفاخ. واخا حسنا حنا نجاوبوك حالا.
الوغ هذه اعراض ديال الكولوباتي فونكسيونيل اللي كنا هضرنا عليها في حلقات سابقه. صافي دير كو وي كو المصران ما بقاش خدام مزيان. دونك شنو كيطرالو كي اي حاجه كتاكلها كم رده فعل كيتنفخ. وديك لا كولوباتي فونكسيونيل كدير واحد لا باريزي كوليك، يعني واحد الكسل في المصران ما كيبقاش خدام مزيان. الوغ الليمون باسكو الليمون كيعطينا افراز ديال الغازات. الوغ علاش سولتها واش كسكس ديال السميده، لان الوغ السميده واللبن ما كيتواتاوش. الوغ كاين واحد الابحاث في علم التغذيه كتقول بان الاحماض الامينيه اللي كاينه في اللبن هي اللي ناقصه في البلبوله ولا في الشعير. الوغ سو كيفيك كنصحوا الناس اللي يديروا كسكسو بالشعير ولا بالبلبوله ويتناولوا معاه اللبن. مي السميده مع اللبن نو ما كيجيوش اوتوماتيكمون، ما كيتفاعلوش اوتوماتيكمون، كيطرى انتفاخ ديال البطن. الوغ مع الليمون مع كسكسو يعني المره الاولى كيطرى انتفاخ، المره الثانيه كيطرى انتفاخ، ابخي كتانستالا لو كولوباتي فونكسيونيل، ابخي المصرا ما كيبقاش خدام. الوغ انا كنصحها تشوف الوصفات اللي كنقولوا، يعني اللي هضرنا في لا كولوباتي فونكسيونيل لو كولون اغيتابل، من بينها مثلا تستعمل النافع، تستعمل اليانسون ولا حبه حلاوه، الوغ الكمون، الوغ تستعمل الكرويه. الوغ هادو تستعملوهم على شكل انفوزيون ولا تشرب بهم اتاي، وتبعد على هاد لاسوسياسيون ديال اللبن مع كسكسو، وتبعد على جميع انواع الاكل اللي فيه نسبه ديال الغازات. يعني بحال دابا مثلا كلات شي حاجه وحسات بانتفاخ تحاول تسجلهم باش تفاداهم، وفي نفس الوقت تاخذ هاد المشروبات الدافيه مع هاد الاعشاب المنسمه اللي هما عندهم فائده كثيره. نرجعوا لموضوعنا وباش نمشيو بالنسبه للنظام الغذائي او لا التغذيه اللي هي مسموح بها واللي كتساعد على التغذيه اللي مسموح بها لجميع انواع التهابات الكبد. اولا لا تيت دو ليست، اهم ليغوم ولا اللي مهم ولا هو يعتبر في ان واحد خضار وفاكهه، هو الشمندر، هو لا بيتراف اللي كنسميوها البربه. الوغ هذا الشمندر هو غني بالفيتامين بي 1 بي 2 بي 6 فيتامين سي، الفيتامين ا، الاسيد فوليك، ماده الفوسفور، ماده الكالسيوم، ماده الحديد، ماده المغنيسيوم، مضادات الاكسده، الكبريت، البوتاسيوم، وماده الفلافونويدات، وحمض البيتاسيانين. الوغ هي هو منجم ديال الفيتامينات ومنجم ديال الاملاح المعدنيه. الوغ هذا الشمندر كيزود الجسم بالاكسجين، كيحفز المراره، كينقص من الحصى يعني حجر اذا كان في المراره، كينظف الجسم من السموم. الوغ كاس متوسط من عصير ديال الباربه كيعطينا 140 ملغ ديال حمض الفوليك، يعني 4 اضعاف ديال الاحتياجات اليوميه. مثلا البربه نقدروا نديروا عصير فيه البربه، كاروت، خيزو، الكرافس والفجل. الوغ كيف ما نقدروانديروا عصير فيه البربه والتفاح، ولا البربه والتين، شريحه بلوتو لي فيغ، يعني الكرموس. وي الوغ العصير بيان سور كنديروه مع الماء، والماء ديما يكون فلتري، يعني اما الماء فلتري ولا الماء ديال الغوبيني كنغليوه باش كنحيدوا منه الشوائب. وعمرنا ما نديروا العصير ديال الفاكهه ولا ديال الخضر مع الحليب، لان الفواكه ما كتجانش مع المواد الحيوانيه، دونك كتبطل هذاك المضادات الاكسده اللي فيها. الوغ ثانيا عندنا الرمان. الوغ الرمان غني بالفيتامينات وسي بالمعادن، بالبوتاسيوم، بالفينول. الوغ الرمان كينقي الكبد وكيزيد من امتصاص الفيتامينات. الوغ دابا الموسم ديالو الصراحه وما بقى لي والو، اللهم الواحد يوميا يتناول الرمان. افيكتيفمون تيقول لك فاكهه يعني رمانه وحده في النهار راه مزيانه. افيكتيفمون يعني مثلا نقدروا نقبطوا قشر ديال الرمان، نجفوه، الوغ نطحنوه، ونديروا معاه ماء مغلى ومعلقه كبيره ديال القرفه. الوغ هاد الوصفه كتحفز المراره، كتحرك ديك لابيل اللي كاينه في المراره. الوغ كاين اوسي الغريب فروت او البومبلوموس. الوغ كيحتوي على مركبات كتنشط الانزيمات اللي كتدعم تنظيف الكبد، وكيساعدنا باش كنتخلصوا من ماده لا كارسينوجين اللي هي ماده سرطانيه. الوغ الغريب فروت اما ناكلوه على شكل عصير بالماء، ولا نقدروا نتناولوه مع يعني نص بومبلوموسه مع معلقه ديال العسل الحر. الوغ لافوكا غني بفيتامينات بي و سي و او، بالالياف، بالدهون الجيده.
كيعزز واحد الماده اللي سميتها الجلوتاتيون اللي كتزيد من القدره ديال الكبد على تعقيم الدم والقضاء على السموم. كاين اوسي التفاح، الخيار، الصبار، خل التفاح. الوغ هاد المواد كلها هي غنيه بلاسيد ماليك، لاسيد سيتريك، لاسيد اسيتيك وماده البيكتين. شنو كدير هاد المواد كلها؟ تذيب الحصى وكتغسل المراره من واحد الماده سميتها السلوج. الوغ الناس اما كيعانيو من حصى في المراره ولا كيعانيو من داك التراب اللي في المراره. الوغ باش كنساعدوهم باش كيتخلصوا من هذاك التراب كنعطيوهم التفاح، الخيار، الصبار، لان هاد لي زاسيد اللي هي غنيه بهم كيساعدوا باش كيفككوا داك لو سلوج، وكيساعدوا حتى على تنقيه الجسم من السموم. طبعا حيت المراره هي الصفايه ديال الجسم من الدهون ومن السموم ومن المواد الكيماويه. الوغ اوسي كاين العنب، ولكن العنب خصو يكون غير كامل النضج باش يعطي فريمون داك ليفي ديالو على الكبد. واخا الوغ نتناولوه 20 دقيقه قبل الوجبه، خصو يكون مازال يعني ما كاملش في داك في الطراوه ديالو مازال خضر. فوالا. الوغ كاين الاناناس وكاين جذر الاناناس، لا غاسين داناناس، يعني ملي كنقطعوا الاناناس على شكل دوائر هذاك القلب ديال الاناناس، القلب الدخلاني. وي القلب الدخلاني. الوغ كاين التين بالانواع ديالو، سواء الشوكي سواء الاخر. هادو كيساعدوا على تنظيف القنوات الصفراويه، يعني اللي غاديين للمراره، كيساعدوا على تفتيت الحصى وكيساعدوا على عمليه الهضم. الوغ كاين اوسي لي زارتيشو، القوق. الوغ الخرشوف، اوراق الزيتون. الوغ هاد لي زارتيشو ولا الخرشوف ولا اوراق الزيتون هي كتحتوي على واحد الماده مره اللي سميتها الجلوكوزيداز. هاد الماده كتنقص من افرازات الدهون السيئه. يعني وحتى ورق الزيتون ملي كنتكلموا عليه تيكون بيو، يعني تيكون افكتيمون كيكون بيو، مبيدات ما كيكونش وي تمام. الوغ بعض الوصفات اللي جيده جدا بالنسبه للكبد، الوغ كركوما، خرقوم، وي الزنجبيل، سكينجبير، مع شويه ديال الكبسين. الكبسين هي الشطه، هي داك يعني نديروا الشونيه مثلا الحاره اللي هي طبيعيه. وي الوغ ماشي الفلفل الحار، لا بودغ شونيه الحاره. وي زائد 2 كيسان ديال الماء فلتري. الوغ نقبطوا 2 كيسان، العبار هو 2 كيسان ديال الماء مع 4 معالق ديال الكركوما، 4 معالق الزنجبيل وشويه ديال الكبسين. داكوغ. وصفه اخرى الزنجبيل مع الليمون يعني الحامض، مع زيت الزيتون، مع 2 فصوص ديال الثوم، مع ماء فلتري. الوغ وصفه اخرى ان كوب ديال معدنوس مفروم، ديال المعدنوس، زائد الكرافس، زائد الحامض، زائد الماء. الحامض، عصير ديال الحامض والماء. وي الماء يعني الوغ ماشي نخبطوا الماء نعصروا فيه حامضه، داكوغ، ونطحنوا فيه كاس ديال المعدنوس مفروم وديال الكرافس. الوغ كاين اوسي الكمون البلدي ديالنا مع الحامض. هذا المفعول الكمون مع الحامض سكو ديك الدهون العنيده اللي كيف ما قلتي قبيله، داك التشحم الكبدي، فهو كيساعد داك التشحم الكبدي باش كيدوب. الوغ كاين اوسي لي زاسبيرج. لي زاسبيرج هو واحد الفاكهه اللي حنا عندنا في المغرب ولكن ما كتستعملش بزاف. الوغ شلاضه قليله. وي الوغ هي كتحيد داك الوساخه من الكبد والسموم من الكبد، وكتخفف من كميه البول. يعني مثلا الناس اللي كيكون عندهم التهاب الكبد كتلقاهم بالليل كينوضوا بزاف. الوغ هاد الاسبيرج فهي كتساند الكلي و ميم طون كتساند الكبده، فكتنقي الكبده وكتنقص من كميه اضرار البول. الوغ اوتر شوز، واحد الحاجه اللي مهمه جدا هو كيفيه شرب الماء. الوغ الماء خصو يتشرب وحنا جالسين اولا، وخصو يتشرب على مراحل، يعني ما نجيوش نشربوا الماء دقه واحده. الوغ الرسول عليه الصلاه والسلام قال اذا شرب احدكم فليمص الماء مصا ولا يعب عبا فانه من الكباد. شنو هي الكباد؟ الكباد هو جمع الكبد. Ça veut dire que الماء خصنا نمصوه d'une manière comme on dit en français le siroter. يعني ماشي نشربوه دان سولكو. علاش؟ لان الكبد هو العضو المسؤول عن العطش. ce qui fait que شرب الماء على مراحل كيعطينا الكبد واحد الانذار، واحد الاشعار بان الماء راه قادم في الطريق. فالكبد كيستعد للابتلال والليونه،
وهذا الشيء ما كيسببش اي ضرر في الكبد، في حين بان شرب الماء دان سولكو يعني مره واحده كيخلي الماء يتساقط على الكبد، فالكبد يصاب ديك الساعه بتآكل بتليف. داكشي علاش كنوصيو الناس باش كيشربوا الماء هما جالسين ماشي واقفين، ويشربوه سور ديك يعني على دفعات دقه واحده، باسكو دقه واحده الوغ جوستومون هاد دقه واحده كتعطي دقه للكبد فعلا باش نعقلوا على باش نعقلوا بس باسكو الناس اللي كيشربوا دان سول كو كيعطيو واحد التليف، واحد التآكل الكبد. وبيان سور المواد اللي هضرت عليها في الحلقه السابقه اللي هي لو شاردون ماري، اللي هي لا باغدان، اللي هي لو غادي نوار، هادو مكملات غذائيه. وي هادو مكملات غذائيه. الوغ كاينه واحد الوصفه اخرى قبل ما ننسى، سي الزبيب الاسود. الزبيب ديالنا كنقعوه في الماء مده 24 ساعه، ابخي 24 ساعه كنشربوا هذاك الكاس الماء اللي كان فيه داك الزبيب. وبيان سور الزبيب خصو يكون مغسول مزيان مسبق. واخا هادو بعض يعني كنظن على انه مشروبات ومواد غذائيه مهمه جدا لتخلص الجسم من السموم. في ختام لقائنا لو سمحتي نرجعوا لنقطه واحده واللي هي قلتي لنا واحد يعني الحاجه اللي هي مهمه بزاف ونبغيو اننا نزيدو نتكلموا عليها، بما انه الكبد كيخدم في الليل كوظيفه ديالو، كيقوم بوظيفه ديالو. النصائح الطبيه اللي ممكن تقدمي كيفاش نساعدوا يعني الاشخاص انهم نساعدوا يعني كيفاش الكبد يقوم بالوظيفه ديالو في الليل، خاصه كاين بعض الاشخاص مثلا كيشتغلوا في الليل وي يعني كاينه واحد الصعوبه. العموم يعني شنو ممكن نقدموا للكبد يعني في الليل يعني كنصائح؟ الوغ خصنا اولا بين فتره العشاء وفتره النوم تكون واحد 3 سوايع 3 زور، ولا ماشي ممكن تكون 3 زور. خصنا نتناولوا وجبه جد خفيفه فوالا فيها مواد دسمه اون جينيرال. الوغ كيف ما كنقولوا خص الافطار ديالك يكون افطار ملك، والغداء يكون غداء امير، والعشاء يكون عشاء فقير. سافو دير كو العشاء خصو يكون افكتيفمون المكونات ديالو تكون فقيره، تكون قليله، يعني سلطه، يعني زلافه ديال لا سوب، يعني ريب، يعني يوغورت باش نجيبوا لي بروبيوتيك. حاجه اخرى انا كنوصي الناس باش يديروا اسبوعيا نهار ولا يومين في الاسبوع نديروا دايت ديال يعني ريجيم ديال الفواكه والخضر، يعني واحد يومين نهار ولا يومين على قدر الاستطاعه نريحوا الجسم ديالنا من المكونات الحيوانيه، حيت عند الاصابه بالالتهابات الكبد حنا كنقولوا للناس خصهم يزولوا اللحوم الحمراء، لان اللحوم الحمراء كتنتهك هذاك الكبد. عموما سواء مصاب سواء مصاب ولا ماشي مصاب، انا كنوصيهم بان اموا نهار في السيمانه وقايه نديروا واحد الكلينس، يعني واحد نقيو الجهاز الهضمي ديالنا ونحميوه. الوغ نديروا نهار ديال لي فخوي ديال لي ليغوم، يعني داك الطاجين المغربي ديالنا البلدي اللي فيه الخضره في الغداء. الوغ والنهار كله نشربوا عصائر، ناخذوا سلطات، نقدروا ناخذوا سلطات ساخنه، نقدروا ناخذوا بقوليات، ولكن نبعدوا على البروتينات لان حتى واحد الراحه للجسم ديالنا.